السلام عليكم ومرحبا بكم على قناتكم أشواق اليوم. أخبار المغرب. تخلت شركة يوروبا أويل أند غاز البريطانية عن اكتشاف النفط في سواحل أكادير بعد فشلها في عثور على شريك لاستكمال عمليات الحفر. وأوضحت الشركة أنها قد قررت عدم تمديد ترخيص إنزكان الذي حصلت عليه في 21 أكتوبر 2020 بعد انتهاء تمديد المدة الأولية، بحسب ما جاء في بيان صحفي أطلعت عليه منصة الطاقة المتخصصة. وتعد يوروبا هي المشغلة للترخيص بنسبة 75%، مع احتفاظ المكتب الوطني للكربوهيدرات والمعادن بنسبة 25 المتبقية. ويقع ترخيص إنزكان على مساحة 11228 كيلومترا مربعا في حوض أكادير، وعلى عمق يتراوح بين 600 و2000 متر. شددت الشركة البريطانية على أن حجم اكتشافات النفط في المغرب، إذ ذكرت أن هناك نحو 30 موقعا محتملا في ترخيص إنزكان باحتياطات تصل إلى 10 مليارات برميل. واختارت الشركة موقعين باحتياطات تزيد عن مليار برميل من النفط المكافئ، وهما بالكون الذي قد يحتوي على 827 مليون برميل، وتريتل الذي يتوقع احتواؤه على 204 ملايين برميل. إذا عجبك الفيديو ما تنساش تعمل ودير جيم وتابونا في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك آخر الأخبار.